على الأمة الإسلامية من قبل الأمريكان، الحرب على الإرهاب. فهذا الحرب، حرب على الإرهاب، غيرت هوية قضية فلسطين، وإسرائيل تستخدم هذا العنوان، الحرب على الإرهابية ضد الفلسطينيين، وإننا نعترف أن موقف الفلسطينيين هو الموقف الشرعي المعترف من الأمم المتحدة، من مجلس الأمن. وبهذا علينا، يجب علينا النداء إلى الأمة الإسلامية لتوحيد الأمة الإسلامية، وفي هذا الوقت التفريق بينهم حتى في الدول العربية وكل الدول الإسلامية يعني منتشرة متفرقة. فقضية فلسطين أيضا تحتاج توحيد الأمة الإسلامية، والمواقف المختلفة في هذا الوقت يعني تصبح سبب الضعف لهذا الموقف القوي. فنحن إن شاء الله في باكستان وجمعية علماء الإسلام والشعب الباكستاني والبرلمان الباكستاني مع موقف الفلسطينيين، ونقف على جنبهم، ونحن وشبابنا يعني مستعدون للمشاركة في الجهاد الفلسطيني لتحريرهم. فإن شاء الله العزيز نحن شاركنا هذا المؤتمر لتأييد هذا الموقف الذي نحن اليوم سنقدم أمام العالم وأمام الأمة الإسلامية. فعلينا أن نمثل موقفنا من هذا المؤتمر، وستصبح يعني النداء القوي إلى جميع الأمة الإسلامية. والسلام عليكم ورحمة الله. شكرا. جزاكم الله خير سعادة.